كم أثنى الله على خلق في أحمد يسلك من صدقا قد أتم ربي مرسله هو أكرم من ربي خلقا أضفيت على الحسن الأبقى فالورد تضوى وتنكى حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يهوينا لقا هو رحمة أمته أبدا وسراج النور قد انطلقا خلق القرآن شميلته فضل الرحمن به رزقا أضفيت على الحسن الأبقى فالورد تضوى وتنقى حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا